فاللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث، ولا حول ولا قوة إلا بك. لا نملك لأنفسنا نفعا ولا ضرا، فإنا ضعفاء عاجزون من كل وجه. نشهد أنك إن وكلتنا إلى أنفسنا طرفة عين وكلتنا إلى ضعف وعجز وخطيئة وذنب، فلا نثق يا ربنا إلا برحمتك التي بها خلقتنا ورزقتنا وأنعمت من النعم الظاهرة والباطنة وصرفت عنا من النقم، فارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، فلا خاب من سألك ورجاك. اللهم إنا نسألك رحمة بأطفالنا وشيوخنا وبلادنا، بأن ترفع عنا بلاء طال بيوتك وعبادك، بلاء عجز عنه أهل الأرض ولن يقوى عليه سوى رب السماء. نسألك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام، ونحن بجوار بيتك الحرام الذي جعلته قياما للناس، الذي اشتاق إليه الطائفون والعابدون. اللهم إن هذا الوباء بأمرك نزل وبأمرك يزول. اللهم إنا أدركنا نعما لم نكن نبصرها، كانت بأبسط تفاصيل حياتنا وباتت محرمة علينا. نسألك يا ذا الجلال والإكرام، نسألك يا ذا الجلال والإكرام، نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترفع عنا البلاء والداء يا ربنا، وارحمنا برحمتك ولا تردنا عن أبوابك خائبين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، ودبرنا فإنا لا نحسن التدبير، وخذ بنواصينا إليك ودلنا بك عليك يا خير مسؤول وأعظم مأمول. اللهم لا تقتلنا بغضبك، اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر مما نخاف ونحذر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.